انا هاي القصيدة بصراحة احبها. وانا احب اللي تحبه. ايه. تقول مريت بظرف الله لا يمررك به. مريت بظرف الله. ستر الله على الذلة، وثقة ما عدبت بالمجتمع كله، ويومية بكي يا أخي بنقع المخدة دموع، هو المختنق من يبكي أحسن له. اي. ومشكلتي إذا أقول الجرح اللامه، ومشكلتي الجرح يوجعني ما حمله. الله. الملامح وجهه تشرح لك عن الخذلان، كا هذا الفشل يا مرحلة موصلة. الله. لا ظالم لواحد، لا ماشي ابليس، لا بايق عنب.